السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبالف خير. المهم تقولوا سميرة اش كديري في الساحه؟ راني في الساحة الخوت، خرجت باش نتقدى شويه، تقدى شوية من الدار، حيت اليوم الخميس. جيت البارح الاربع، جيت بحالي صافي سالت العطلة ديالي. ما سخيتش من البادية نجي بحالي الصراحه، والله ما سخيت، لكن ما عندك ما دير، هذه هي سنة الحياه. خصكي ضروري ملي كيوصل الاجل شي حاجة خصكي صافي تحبسي. المهم هادشي اللي كاين اخوتي. فيا رواح، ما ديوشي عليا، كنموت بالرواح، ما شكيت عليكم. المهم كنهضر معكم، كنشوف شي حاجة راه ما عرفتش تما، غادي نمشي نشوف شنو كاين. المهم ان شاء الله غادي دابا يكونوا الفيديوهات هنايا في الحسيمه. دابا راني في الساحة ديال الحسيمه، خليكم معايا، غادي نمشي نشوف راه فين شنو كاين. واحد المجموعة ديال الدراري والناس مجوقين تما، وغادي نطلع ان شاء الله للسوق وغادي نتقدى الخوت شويه. حتى راجلي قلت له غادي نتلاقى تما في السوق، حيت كان عندي شي غرض لتحت في المكتبه، مشيت قضيته وجيت. هادشي اللي كاين. المهم غادي نمشي راه فين ندير واحد التجسيسه، نشوف شنو كاين وغادي نرد عليكم. المهم هادشي اللي كاين. على ما اظن الخوت كاين شي حاجة ديال المدرسه، كاين الاطفال الصغار. انا نقلب لكم تشوفوا بلاتي. نتوما الخوت كاينين هنا الدراري الصغار عاملين داكشي بالواني، الدراري ديال كولوخيو. انا كنقول شني هاد هنايا، شني هاد الجوقه؟ واو هادشي زوين. راه الاخرين فين مشاو؟ شتا عاملين لهم داكشي زوين بزاف. راه الاخرين فين هما؟ كاين الشمس بزاف. كاين الدراري ديال كولوخيو كيقراو تما. عندنا واحد المدرسة هنا تحت ديال الاسبانيوليه. المهم وجابوهم تما، عملوا لهم داكشي بالواني وعجبهم الحال. المهم انا في ساباتيرو دابا، غنطلع نتقدى ان شاء الله من الفوق. ايوا هادشي اللي كاين. وهنا الخوت مشيت للسوق وتقديت واحد شوية ديال الفروته، حيت انتم كتعرفوا الانسان ملي كتكون الدار خاوية ما فيها حتى شي حد، واخا تخلي الخضرة كتجي كتجبرها خاسرة. الصراحة خليت الخضرة جيت جبرتها خاسرة. ادم فحال التفاح والبنان والليتشين وشي حاجة هكا ديال الفروته كلاها، واللي بقى راه خسر، جبرته خاسر. وقلت غادي نمشي بعدا نتقدى شوية داكشي اللي غادي ندوز به من هنا نهار الثلاث بعدا ولا الحد، غادي نمشي ان شاء الله للسوق وغادي نجيب داكشي اللي كخاصني كامل. اليوم راه البنات الخميس، حيت انا هوت بحالي نهار الاربع، دوزت تما العطلة غزاله وزوينه بزاف، 10 ايام ديال العطلة الصراحة، شي حاجة رائعة. البادية شي حاجة اللي ما تسخاش تجي بحالك، الهدنة وبزاف الصراحة ديال الحوايج زوينين. المهم هنا الخوت نتوما غادي تشوفوا جبت البيض وجبت الفروته وتقدت لي الزيت وشوية ديال القطنيات. قلت غادي نقضي بهم بعدا غير شي شوية من هنا نهار الحد ولا الثلاث ان شاء الله، ما نعرف على ما. المهم بعيد من منهود المدينة. وهنايا الخوت نتوما غادي تشوفوا كنجبد في هاد المجر اللي عندي الفوق، عندي مرون، جبت ادم كل شي رون الدنيا، كيجبد ويحط، واخا زعما كيدير maximum كيدير الجهد ديالو، زعما كيرد داكشي لبلاصتو، وكنجبد حتى حاجة ما رجعها لبلاصتها، كيجبد ويحط. المهم راه الدراري هذا هو، ملي كتخلي الدري في الدار غير بوحديتو، ها انتم كتعرفوا، مرة تجبر مقيله محروقة، مرة تجبر البراد نساه مشى يديرها نساه تتحرق. المهم راه هذا هو حال الدراري الصغار، ملي كيكونوا باقي شباب هكايا. وهادشي اللي كاين. وكنجمع الدنيا، جبرت الدنيا مرونة بزاف. وهنايا جا راجلي في العشية زاد لي واحد شوية التقديه، درت له التليفون قلت له احميد زيد لي شوية ديال التقديه، قلت له مطيشه ما كايناش. عرفت اخوتي راه العافية شاعله في السوق صراحة. الفول عاملين 22 درهم. والمهم قلت له جيب لي شوية ديال الحامض، الحامض راه فيها الرواح، زوين هو انا الرواح. قلت له تقدى ليا شوية ديال المطيشه، حيت مطيشه نسيت ما جبتهاشي. كناكلها خضراء انا كتعجبني هكاك شلاضه، اما باش تقطعها في الكاميله راه صراحة لا يكون في العوان. الدرويش الله يحسن العوان، الدرويش راه شي حاجة قاصحة. صراحة عندنا الغلا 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 بزاف. حنا هنا في مدينة الحسيمه الغلا، انا كنظن المغرب كامل هكا فيه الغلا الصراحة ديال سيدي ربي. وهنايا جاب لي واحد الدجاجة، قطعها تما، قطعها مول الدجاج، قلت له احسن قطعها لي تما، المهم قطعها لي. وهنايا كنعمل الملحة وكنفركها مزيان والحامض، غادي ندير منها شوية العشاء حيت ضروري من الحامض الخوت، انا ما كيخطانيش حتى من الماكلة كنبقى ناكلو. صراحة كنبقى نديرو فوق الحوت اولا كنديرو فاتاي، حيت انا كنشرب اتاي مسوس، كينعصرو فاتاي كيجي زوين وكيحيد حتى ديك الحنجرة ملي كتكون هكاك مخبقه بالرواح ومجرجقه هكاك. وهنايا خليته واحد نص ساعة كيترقد، ضروري ما غتخليوه اكثر من نص ساعة. المهم ملي كتجبر اللحم ابيض صافي، كيكون تحيد منه ديك الزفوريه وديك الشيء. انا اصلا ما كيعجبنيش الدجاج هكاك، يعني ماشي مغسول ماشي مفروك، كيجي شوية هادي. كل واحد وكيفاش كيعمل. الصراحة انا كنشارككم معايا كيفاش كندير، يعني ديك الشيء متواضع وبسيط، كيفاش كندوز نهاري، الروتين ديالي ديال النهار، مني جيت من السفر لا غد ليه. وهنايا كنجيب جوج بصيلات كنشلضهم باش غادي ندير العشاء. اخوتي البصله راه دايرة 12 درهم عندنا هنايا، صراحة الغلا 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 الغلا. ومشيت انا جبت البصله، جبت ديك الصغيرة، انت كتشوف واحد بصيله ستيتوين، كلشي غالي. راه ملي كتمشي كتحطي 30,000 فرانك ما عرفتيهاش فين حطيتيها وشني شريتي وشني جبتي. وهنا الخوت غادي نحط ديك جوج طروفه ديال الدجاج، وسبحان الله العظيم. وزيدت الثالث، الرابع عفوا، حطيت ثلاثة وزيدت الرابع. وفي الاخر جا شي حد اللي تعشى معايا، بكل صراحة سبحان الله قال لك ما تاكل غير اللي كتب لك الله، واللي جاني مرحبا بك، ما كيجي عندك غير اللي عزيز، اللي انت عزيزه عليه. المهم هنا كنحط شوية الجلبان، واحد شوية الجلبان غالية اختي، غالية غالية، واحد نص مطيشه. وحطيت هنايا بطاطا وخليت داكشي يتشحر على خاطر خاطرو. وغادي ندير العطريه، غادي ندير شوية ديال القزبر يابس، شوية ديال الملحة، شوية ديال القرقوم، وشوية ديال شكينجبير، وشوية ديال الابزار، كيعجبني انا الابزار. وهادشي اللي كاين الخوت، القبيلة عادية، داكشي ديال اولاد الشعب، وهادشي اللي كاين. وتهلاو فراسكم.